وينهم عشاق الفلافل؟ فلافل باذنجان وبتيته والزلاطه والعمبه موجودة وصمون حار. فلافل عراقية، خلي هيك فلافل حارة داروها قرمشه الفلافل. هم سامعين طاوه خاصة بالفلافل؟ هي هاي طاوه الفلافل، نسوي بيها فلافل، نسوي بيها كبه، لانه كلش سهلة بالتقلاء وما تاخذ زيت هواية وما يلزق بيها الاكل. يعني شنو؟ نسوي بيها فلافل، نقلب بيها كبه، هيك تقلبون بيها الطاوه وهي ستيل 316 وما يلزق عندكم الاكل، وتسوون بيها اطيب فلافل وكبه. شنو شغلات تحتاج تقلاء. واذا تريدون اطيب عجينه فلافل تجربوها، اسفل الفيديو كاتب المكونات كلها مال هاي العجينة، عجينه الفلافل على طريقتي الخاصة. وهسه نقلي الفلافل بطاوه الفلافل من بينو فود. بسم الله ما شاء الله، هاي الفلافل جاهزة عندنا، فلافل عراقية ريحتها تبكي. تيتا والباذنجان العنبه. مرات اشتري لفه الفلافل 750 ب1000 1500، كل مطعم يبيعها شكل، بس بيش لفه الفلافل بمحافظتك؟ اكتب لنا بالتعليقات. بسم الله. هاي اللفة صدق يحتاج لها بيبسي مال ايام زمان. بسم الله. اويلي يترجعك بالزمن، فلافل وبيبسي عراقي. بكي بمعنى الكلمة. تفوتكم جربوا طريقه هاي العجينة مال الفلافل مكتوبة اسفل الفيديو.